And he's hurt. Mahomes is hurt. He'll get up limping. He's in agony on the sideline right now. He rolled it. شفتوا لي شلون ماسكه بايدها اللعبة وعم تغزها هيك بالابره، والشب شلون عم يتوجع، وكاتبه رقم 15 يعني رقم اللاعب، عم تورس كرمال يربح الفريق تبعه. صارت معي نفس القصة. رفيقنا كان بيشتغل بمطعم اكل، فواحد من الناس زتلهم سحر على باب المحل، فهو طالع رفيقي دعس عليها. بعد شي ساعة دق لي رفيق قال لي يا زلمة انا تعبان كثير مالي قدران اتحرك. المهم حملنا حالنا انا ورفقاتي وحملنا ورحنا لعنده على المحل، فاخذناه على المستشفى. فنحن بقلب المستشفى قال الدكتور ما في شيء، بس حاعطيه ابره مسكن خليه يروح على البيت يرتاح. فنحن ورايحين على الطريق يا جماعة الخير بلش ينفض ينفض ينفض. انا هون ارتعبت كثير، ويعني فعلا ارتعبت مو طبيعي الرعبه. المهم ان هديناه انا ورفيقي، معي رفيقي ما شاء الله جثته قوية يعني، رفيقنا ما قدر يهديه، فهو رفس باب السيارة هيك، فكوا مفصلات تبعات السيارة. فنحن هون أنا خفت الصراحة، أخذته على البيت. ثاني يوم رحنا عند الشيخ قلنا له يا شيخ كيت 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 هذا اللي صار معنا، فيك تروح معنا؟ والله الشيخ حمل حاله وراح معنا، أول جلسة، ثاني جلسة، ثالث جلسة. المهم الشيخ خلاص الحمد لله وطلع منه لهذا الشاب السحر. فسألته للشيخ إنه شو صار معه؟ قال عاملين له سحر. بس الشيخ اللي قال لي قال قديش عمل هذا الشيء وسحب السحر من الناس وكذا، بس أقوى من هيك سحر ما مر على حدا. يعني كان وقتها وضع مرعب جدا جدا جدا. اكتبوا لي بالتعليقات حدا صار معه هذا الشيء مثل ما أنا صار معي، لأنه لحديت الآن أنا ما بنسى هذا الحكي من 14 15 سنة. الله يبعد عنا السحرة ولادين الحرام، قولوا آمين.